السلام عليكم الاخوان، بونسوار توس. جينا هاد السبت في العشيه باش نصوروا لكم الفيديو ديال غدا ان شاء الله ديال الكينتي 100% كينتي اونلي. يعني هاد الكينتي ديال غدا ان شاء الله ديال الاونلي كينتي ديال الحد ديمونش لو 13 12 2020 رينيون ان كورس 4 كينتي افانسن 95,000 ديال الاورو 95,000 اورو 2850 متر. بالنسبه لهاد الكينتي ديال غدا هو واحد الكينتي اللي هو غران بري ديال 95,000 اورو كما كتشوفوا. ندويو على ديال اليوم ديال السبت. بالنسبه لديال السبت حطينا اللعب ديستانساو لينا بزاف ديال العودان، يعني كانوا بقاو كنتو غتشوفوا اريفي وحده اخرى. ومع ذلك قدرنا باش نجيبوا البونيس كاد ديالنا. وقلت لكم في الاول راه غيكون فافوري ملي كتبان ليا 12 4 7 صحيحه مالغري 7 ديستانسا. والصباح تقاتلوا لانه كان رونطري. دابا بالنسبه لهذا الفيديو غنركز على العود اللي ما دايرش الدخله باش نقتلوه من اللعب. حاولوا نبسطوا لكم شويه اللعب، ولكن راه التفاعل ما كيبانش ليا بداكشي اللي باغيه انا. باش الفيديوهات ديالي كيوصلوا بين 450 و 500 مشاهد، وكتلقى يلاه 120 ابوني. يعني يمكن انا داير شي خلل، ولا يمكن ما بغيتوش تتبعوا معنا، ولا ما فهمتش. وبالنسبه لي في فيديو ديال البروغرامات كنت صايبتو كتجربه باش الا عجبكم نبقى ندير هكاك فيديوهات فيهم واحد شويه ديال الموسيقى. ولكن بان ليا ما فيهش التفاعل، يلا شافوه 210 ديال الناس ما كاملينش. دونك بالنسبه لهداك الفيديوهات غادي نقصهم عليا حيت هما كياخدوا ليا الوقت، مع 4 الكورسات اللي كان بريباري لكم باش نجبد لكم منهم نمره نسهل عليكم اللعب. اليوم قدرنا نتوفقوا في 2 كورسات، البارح في 3 والبارح في 3. يعني باقي ما جبناهم ب4، ولكن ان شاء الله غادي نبقاو نجيبوهم ب4. واليوم جبنا 2 ورقم 4 في كان دار لينا 4 ايام في لاكورس سات، خسر لينا بالفوطو بالتصويره مع العشرة. بالنسبه لي انا شفت. المهم قبل ما نبداو الفيديو ديالنا في الكينتي ديالنا، بدينا بهاد المقدمه وغنزيدكم ما تنساوش تابوناو معنا وتزيدوا تشجعونا. وبغيت في هاد الفيديو ان شاء الله يشوفونا واحد 1000 ديال الناس ويتابوناو معنا على الاقل، واخا غنص فيهم 500. وغنحاولوا نعطيوكم الكينتي في عدد قليل ديال النوامر اليوم، ونزيدو نعطيوكم هذوك الكورسات اللي مولفين كنعطيوهم مفرقين. On commence notre quintet d'aujourd'hui, de demain, dimanche le 13/12/2020, par le numéro 1, Hedson River. Hedson River ديال لاند غيركب عليه برات ديفيري A4. نشوفو واش عمرو دار فانسن ولا المسافة كما القاعدة ما كيديرش. دونك غادي نفضل ندوز الرقم 2. On va voir le numéro 2, c'est Valzer de Pigeon بغيديه جون ميشيل بازير. عاود ديالو ما نقدروش نتخلاو عليه، يعني ضروري خصنا نديروه في لاكوتي فافوري ديالنا اللي هو اللي غادي يمشي كرون فافوري. رقم هنا فافوري اوتسايدر اي طوكاخ. اول عود كيتم الاختيار ديالو كما كتشوفوا هو فالزر دي بوجيو ديال جون ميشيل بازير. كنمشى على الكاليفيكاسيون ديال واحد الكورسه اللي كانوا غيتلعب فيها البريد امريكي، وجد لها وما تالقش فيها. فهاد الكورسه خصو يتالق تايو الجن ديال بازار خاصو يجيبو. On va voir le numéro 3, c'est Victor Ferme de Jean-Michel Bazir aussi. غيديه le driver c'est Alexander Abrevard. c'est un mal de saison. خصنا نشوفو هاد العود ونحترموه لان لونطريمون ديالو ديال بازار
عفوا على التسجيل الاخوان، ولكن هادشي اللي عطا الله هاد الساعه، والله ما كيبقى ليا الوقت مع لي كورس مع الكينتي د العشيه مع الجروب الاشتراك اللي عندي. يعني كنحاول نخدم هكا السيلو ورقه طابليت، داكشي سامبل يكون المعنى والخلاص كما قلنا. المهم بالنسبه لرقم 3 كيدير 2800 الفي لو 2850 افانسن الفي بروميي. عاوتاني دارا كندار فيها ساتيه مطلق فيها رجليه، دونك سي ان اوتسايدر ا موا. لو نيميرو 3 غنحطو هنا في لاكوتي اوتسايدر اللي هو زوين. دوزو لرقم 4. On va voir le numéro 4, c'est Jerry Mom, معروف هاد العود. C'est un mâle de 700 de relance. Le driver c'est Guillermini, la musique 4ème 0 4ème premier. دونك خصنا نشوفو المحتوى ديالو شنو كيدير. هنا فانسن كندار نون بارطون، هنا مجاش هنا مجاش هنا مجاش. دونك تيغي موم غدا نقدر نقتلو ليكم في هاد الكرون بري، نقول لكم ما كاينش بالنسبه ليا انا ما نلعبوش. فاكير دو لو رول، سي ان مال دو 5 ans. elle est déférée à 4 كيديه ديما لو كانون معروف ديال شاغيل لا ميوزيك بروميي كاتريام ديستونسي دوزيام بروميي. كيدير الفانسن كنعرفو انا مزيان. دونك غناخدو هنا هو اللي غيضارب مع بازير على الكورسة. دونك واحد العود اللي عندي انا مسوق. قبل ما ندوزو الرقم 6 كما القاعدة غادي نديرو واحد البوز وغادي نعطيكم لا غينيون ان كورس ان لو نيميرو 4 غريت تايغر اللي غيكون سي ان توكار ماشي فافوري كما كنعطيوكم ديما لي فافوري كيجيو. نعاودوها بالعربيه حيت شي ناس كيقولك ما كتوضحش لينا، و يعني انا كنعاودها 3 د المرات وجاوني دي كومونتير بلا ما نقول السميه بان كاع ما كنعطي كاع هاد الكورسات وغير كنكذب. المهم غينيون ان كورس ان لو نيميرو 4 رينيون واحد كورسة واحد رقم 4. نكملو الكينتي ديالنا. on va voir le numéro 6 c'est Frisbee Dame de Westernink، واحد لونطرينور اللي هو محترم غيدي انطوني بارير. c'est un mâle de 5 ans la musique 7ème 7ème 2ème. شوفوا المحتوى ديالو خاسر مع فاكر دولوريا اللي هو رقم 5. دونك تا غدا غادي يخسر مع الخمسة وصحابو، خاسر مع فاس تايمبو تيران ديال فانس. ندوزو الرقم 7. رقم 7 موني فيكين، سي ان مال دو 7 ans دو فيغ كروز. لا ميوزيك لو درايفر سي ماتيو ابريفارد. لا ميوزيك سي 0 3ème 0 premier 4ème 3ème premier يعني عود محترم خصنا نشوفوه. بالنسبه لباري فانسن هنا ما عرفتش شنو طرا عليه ما جاش هنا عاوتاني ما كيديرش تيران. دونك نقدر نقتلو لكم غدا واخا لا ميوزيك ديالو زوينه. ندوزو لرقم 8 كما تشوفوا الاخوان. ندوزو لرقم 8. رقم 8 سي اكتي فاتيد دو والين، ما كنعرفش هاد لونطرينور ديا فرانك اوفري والو درايفر. سي ان فيميل دو 5 ans عودة عندها 4ème 6ème بروميي 7ème بروميي في لا ميوزيك. دونك ندخلو نشوفو هاد العودة وشنو فكرتها. هاد العودة برانية ما عمرها دارت فانسن، دونك عمرها جرات ماشي واحد في هاد الكور من هاد الكاتيجوري. دونك كتبقى واحد علامة استفهام حدا هذا رقم 8 اللي غنقدر نحطو هنا طوكار لتحت، وندير حداه واحد علامة استفهام وهاد الشريطات. دوزو رقم 9 فير كروز درول دو جيت، معروف هاد العود غيمشي غدا اوتسايدر بالنسبة ليا. سي ان مال دو 7 ans داير 8ème في الكورسة الاخرى اللي قبل منا داير 8ème مع كارات ويليام مع واحد الكاتيجوري اللي هي قاصحة شوية. دونك كيبقى عود محترم غادي ناخدو كا اوتسايدر. حدا 3
كما كتشوفوا الاخوان بقينا في رقم 9 هنايا. هذا رقم 9 قلنا داير ويتيام خاسر مع فقير دولوريا، يعني كان قريب لهم شويه. ضارب هودسون ريفر كيبقى عاود لا بأس به. كنفضل نخليه وندوز لرقم 10. قبل ما ندوز لرقم 10، كاليتي ديال التصوير ما عرفتش مالا عندي شويه عيانه، ولكن عفوا اللي كيسمع راه غادي يقدر يفهم معانا كل شيء. قبل ما ندوزو رقم 10 غنعطيكم لا رينيون 3 لا رينيون 1 عفوا كورس 3. لو نيميرو 12 فارتسيا ميلواس تا هو يمكن غادي يمشي طوكار. انا بديت كنجبد لكم شويه في الطواكر، خصكم غير تفاعلوا معنا وتزيدوا تفاعلوا وتوركوا على زر ابوني، ما تبخلوش علينا. بوغ لي زيترونجي لا كورس 3 la course 3 réunion 1 c'est le numéro 12 Fartsia Melwas, c'est un tocard. N'oubliez pas de cliquer sur la touche abonner. Merci. On commence notre quinte par le numéro 10. وصلنا لرقم 10. بالنسبة لرقم 10 هاد العود سميتو تشيكا دو جودي ديال الان لورون، هو لونترينور هو الجوكي. elle n'est pas déférée، عودة عفوا c'est une femelle. دونك غنخليه وغندوز لرقم 11 باش ما نطولش عليكم الفيديو. كنقتل هاد رقم 10. رقم 11 ديليا دو بوميرو ديال سيباستيان روجي، غيديها نيفار. تقدر تفيق غدا باسكو الى ديفيري ا 4. دونك غناخدها في لاكوتي اوتسايدر رقم 11 لو نيميرو 11. الفيديو ما بغاش يصفى ليا كنشوف فيه، ولكن عفوا وسمحوا لي بزاف. غادي نكمل، ما عليكم الا بالاستماع باش تفهموا مزيان. عندنا هنا غادي ندوزو الرقم 12. on va voir le numéro 12 c'est Hermine d'Olivier ديال فرانك لو بلون، غيدير إريك رافان. شوفوا المزايا ديالو والخبايا ديالو. كيدير الفانسن ديستونسا فيها هنا، داير ساتيام ميدالية دو بومون. دونك غنقتل لكم هاد رقم 12 غدا باش بلا ما نبقاو نقويو علينا في العودان بزاف. وندوزو لرقم 13 كاغات ويليام، واحد العود اللي مزيان ومخير ديال سيباستيان كاغاتو. غيدير غدا لو بورجوا. il est déféré à 4. la musique c'est 5e 5e 8e 5e 4e. داير 4e على فاكر دي لورا. يقدر غدا يكون معانا هنا في لاكوتي اوتسايدر عندي رقم 12 كاغات ويليام اوتسايدر زوين. قبل ما ندوزو لرقم 13 حيت قربنا نساليو الفيديو ديالنا، غادي نعطيكم لا غينيون 1 كورس 5 رقم 3 غلوريا دي غير. pour les étrangers c'est la réunion 1 course 5 le numéro 3 غلوريا دي غير. ما تنساوش تفاعلوا بالابوني معنا وبالجيمات، وما تنساوش تدعمونا وتشوفوا ملي بغيت نقول لكم جميع الفيديوهات بغيتهم واخا غير يتحلوا هكا يتشافوا باش جميع بقاو عندنا عدد المشاهده في جميع الفيديوهات متقارب، ماشي فيديو فيه 165 فيديو 200 الاخرين كلهم فايتين 400. حنا بغينا كلشي ان شاء الله يفوت 600 700 800 ونبقاو طالعين باش هكا نقدروا نعطيوكم اكثر. غندوزو لو نيميرو 14 دافيد سون ديبون ديال جون ميشيل بازير. غيدير ولدو اني با ديفيري 000 ديسلونسي. هاد العود كنشك فيه كيوجد لشي مفاجأة، كنتمنى ما تكونش في الكورسة ديال غدا. داير فانسن فلوتو ستار. دونك لو نيميرو 14 تاهو غنحيدو ليكم.
غندوزو لو نيميرو. On commence notre quintet par le numéro 15. C'est Bele Bele de Abrevard LC. C'est un cheval de montée. جاي يوجد هنا لشي كورسة ديال المونتي. دونك غنقتل لكم لو نيميرو 15 وغندوز لو نيميرو 16 فاست تايم بوربون. C'est un cheval très connu معروف بزاف. مال دو 5 ans دو سيباستيان غاغاتو غيديه غوب. دونك غاغاتو غيخشي لينا غدا عاود ديالو باش ما بغينا. كيدير لوطوستار ما كيديرش 2850. دونك كيبقى عنده واحد الحظ في الكورسة عندي هنا. غنحطو لكم كاتوكار نيميرو 16. ملي ختمنا الكينتي ديالنا وسالينا غنعطيكم لا غينيون ان كورس 6 لو نيميرو 11 كروز داناما. هاد العاود كيعجبني بزاف ديال البازار. دونك في لا غينيون ان كورس 6 رقم 11 كروز داناما. رينيون واحد كورسة 6 رقم 11 كروز داناما. Pour les étrangers, c'est Réunion 1 cours 6 le numéro 11 كروز داناما. كنتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. غادي نزيدو نشوفو معاكم نعاودو معاكم عاودان حيت ما باينينش واضحين في الصورة اللي عندنا. On répète les numéros de quintet et on choisit la base de quintet. Donc pour ma base de quintet c'est le numéro 5 et numéro 2 et numéro 16. هادو هما لا باز دو كينتي. لا باز دو كينتي ديالي عندي فيها 5 جوج 16 غدا ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق. كنتمنى كما قلت لكم تفعلوا الجرس ديروا ابوني باش يوصلكم الجديد. وبالنسبه للنوامر كلهم اللي عندنا هنايا باش نعاودهم معكم. عندنا الجوج والخمسة في لاكوتي فافوري. في لاكوتي اوتسايدر عندنا 3 9 11 12. في لاكوتي طوكار عندنا 16 و 8 اللي هو علامة استفهام. دونك les numéros de quintet de demain pour l'étranger c'est le numéro 2 5 3 9 11 12 16 et 8. Donc la base de quintet c'est 5 16 2. 3 النوامر اللي عندنا في لاباس 16 5 جوج. كنتمنى منكم ما تخيبوناش هاد المره وطلعوا لينا العدد ديال لي زابوني باش نقدروا نعطيوكم اكثر ونبداو في الجمليات ديالنا ان شاء الله. بقى نعطيكم واحد جوج 3 جمليات اللي تقدروا تشدوا فيهم واحد ولا تشدوا جوج ونقصوا عدد ديال العوده اللي كنعطيو حنا بشويه بشويه كنقصوا. بالنسبه اللي كيتفرج الفيديو شي عوده اللي راني كتبتهم هنايا وعلقت عليهم يعني نقدروا نقتلوهم. وحذاري حذاري ثم حذاري من نمرة 12 اللي قلت لكم. الله يعاونكم الاخوان. ساعه سعيده.